كي يجي يخلص رمضان واش نطيبو فطور. واش نديرو فطور كي يخلص رمضان؟ والله لا حرت. قولوا لي نتوما كي يخلص رمضان واش طيبي كي يجي يخلص رمضان؟ قولوا يا البنات واش نطيبو فطور كي يجي يخلص رمضان؟ واش نديرو؟ بطاطا وبصل. كي يجي يخلص رمضان واش نطيبو فطور؟ واش نديرو فطور كي يخلص رمضان؟ والله لا حرت. قولوا لي نتوما كي يخلص رمضان واش طيبي كي يجي يخلص رمضان؟ قولوا يا البنات واش نطيبو فطور كي يجي يخلص رمضان؟